اهلا وسهلا ومرحبا بكم مره جديده على قناه ريحان شانيل. يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك فيها معكم المشيه ديالي الايكيا اللي صراحه مشيت باش ناخذ واحد الافكار، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم المشيه ديالي واشنو خديت، واخا ما كنتش عواله ناخذ حتى شي حاجه، ولكن في الاخير صدقت ضروري ما كناخذوا الباروك. فاللي كيهمو الامر يبقى معايا حتى لاخر الفيديو باش يشوف التفاصيل اكثر واكثر. المشيه ديالي الايكيا كانت بنهار الحد، واخا جيفيت لو ماكسيموم انني نمشي لي غروند سورفاس بهذا النهار هذا حيت كتكون عامره بزاف، ولكن ما كان عندي ما ندير حيت كان خصني ضروري نمشي على قبل كلكو زيدي وكلكو ميزور اللي كان خصني ضروري انني ناخذهم وناخذ فكره. صراحه كنت غاده عواله ما غادي ناخذ حتى شي حاجه غير باش ناخذ افكار على واحد شونجمون اللي باغا نديرو في لا كويزين وفي الدخله ديال الدار. وصافي صدقت انني واخده غير كلكو تروك اللي غادي نشاركهم معكم في اخر الفيديو. وانا كندير لا طورني في ايكيا. تارو انتباه ديالي هاد الطويبلات هادو اللي حاطينهم بهذا الشكل هذا، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهمش معكم هكا باش تاخذوا افكار، سورتو رمضان على الابواب ان شاء الله، والعائلات المغربيه كتبغي انها تيول الطابله ديالها وقلت علاش لا ما نبارطاجيهمش معكم. عجبوني هاد لي ترموس حتى هما مع لي زاسييت كيف كتشوفوا، وهاد الطويبله هذه حتى هي صغيره. واللي ثار الانتباه ديالي اكثر هما هاد لي طابل هادو اللي ب 189 درهم. الصراحه باقي فيهم واحد السولد اللي زوين بزاف، واللي كبر منهم ب 350 درهم. غزالين غزالين، باقي فيهم السولد، راه بريبا باقي فيهم السولد بالنسبه للناس اللي مهتمين. وايضا هاد القراعي هادو اللي جابوهم جداد ب 25 درهم، اللي زوينين ديال الزاج، زوينين وكيتسدوا مزيان. بيان سور ما قدرتش نصور كل شيء لحقاش كنحشم انني نبقى هازه التليفون ودايره كنصور، ما يمكنش. كاينين الناس مختلطين، حشومه انك تبقى غادي وكتصور. داكشي علاش صورت زعما داكشي اللي بان لي انني ضروري نبارطاجيه معكم. وطلعنا الفوق باش نتغداو، لقينا كاينه واحد لانيماسيون غزاله، كاين كلون وكاينه لا ميوزيك، وايضا كيديروا للدراري الصغار المكياج. بيان سور حطيت بنتي انها باش دير المكياج، وايضا دايرين واحد السيركل كيف كتشوفوا وحاطين فيه الوليدات كيديروا الكولورياج. بيان سور سو لا ريسبونسابيلتي ديال السيد اللي خدام تما كاينه في ايكيا، ولكن ضروري يبقاو لي بارون رادين البال لوليداتهم. ومن بعد ما كملنا دزنا باش نتغداو فيها، وكانت هذه اول مره صراحه غنتغدى في ايكيا. سبق ليا وفطرت فيها وكان الفطور ديالها زوين صراحه. عندهم لي بتي بان زوينين، الحسوه كلشي، والفطور كان في متناول زعما الجميع ب 15 درهم، وباقي يمكن حتى لدابا بهذا الثمن هذا. بالنسبه للغدا خدينا دو سالاد سيزار ب 15 درهم، وسالاد الاخرى ب 20 درهم. خدينا لي بوليت دو فياند مع الخضره سوتي، جو بونس ك افيك فوندون او شوكولا ب 45 درهم. وخدينا الدجاج محمر بلي فخيت ب 39 درهم. وصراحه الدجاج بلي فخيت يا سلام، لذيذ بزاف، لذيذ لواحد الدرجه ما كتصورش، عجبني بزاف. وحتى الفوندون شوكولا كان لذيذ. من بعد ما سالينا درنا واحد لا دونس خفيفه ظريفه مع ليكيب ديال ايكيا وصافي، وديريكسيون دارنا ان شاء الله. ومن بعد ما وصلنا للدار غادي نشارك معكم المشتريات ديالي اللي كانت صراحه خفيفه ظريفه كيف كنقولوا. اول حاجه هي هاد لابغوس هادي اللي انا محتاجاها ضروري، كتنظف مزيان القراعي وحتى هذوك الكيسان ديال العصير الكبار. سورتو ان شهر رمضان دابا جاي، ضروري العصائر يوميا، يعني ضروري كتبغي تنظفيهم من الداخل مزيان، والحلفه المعن تقدر ما تدخلش اليوم للداخل. فخديتها جو بونس بشي 5 دراهم. خديت هاد الشبكه هادي اللي الصراحه لوتيليتي ديالها زوينه بزاف، كتصلح لبزاف د الحوايج، تقدري حتى تفوري فيها الا بغيتي، وما كتصديش، وصراحه زوينه، لا كاليتي ديالها زوينه. وخديتها ب 49 درهم. وخديت هاد الطابي هادي الصغيره اللي كتحطوا عليها الماعن باش ينشفوا. الصراحه هذه حتى هي كانت خاصاني، خديت وحده وقلت حتى نرجع ونزيدني وحده اخرى ان شاء الله. خديتها ب 29 درهم. كتجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا في الصوره، والثوب ديالها زوين كيشرب بزاف. ضروري نرجع ان شاء الله ونزيدني وحده اخرى. وايضا
نتوما كتعرفوني انا من عشاق الشمع، فخديت هاد الشميعات هادو الصغيورين اللي بالريحه ديال لافاني. ما نعاودش لكم الريحه ديالهم طالعه زوينه بزاف، ديجا باقي ما شعلوش والريحه ديالهم طالعه زوينه. خديتهم ب 29 درهم، فهي 30 شميعه صغيره. وخديت معاهم هاد بورت بوجي على هاد الشكل هذا، خديته يمكن ب 11 درهم. صراحه ندمت لي ما خديتش جوج، كانوا زوينين. خديت هذاك ب 11 درهم، والشميعات خديتهم ب 29 درهم. كانوا بالنكهه ديال التفاح، بالنكهه ديال الفرomboise، كاينين بالنكهات بزاف. ايضا خديت هاد القريعات هادو، صراحه خديتهم لزيت العود والزيت العاديه. ما عرفتش واش بجوجهم ندير فيهم زيت العود ولا لا، المهم باقا كنفكر. انا خديت وحده لزيت العود وحده لزيت العاديه. البوديزات الكبار ديال زيت العود هما اللي معمره فيهم الزيت، وصراحه مخبعاهم ماشي اشاك فوا كنبقى نهزهم. داكشي علاش قلت هادو نحطهم حدايا في الكوزينه ونعمرهم، نحطهم في البلاكار نعمرهم. وكانوا ب 19 درهم الوحده. كانوا وحدين اخرين فيهم واحد الزويوقات ب 39 درهم القرعه، وهادو سامبل ب 19 درهم الوحده. وخديت ايضا هاد القريعه هادي باش ندير فيها الصافون ديال لافابو. صراحه مشيت باش ناخذ هادي، كيف كتشوفوا فيها هاد ديستريبيوتور دو صافون، وفيها هاد اللعيبه هادي تحطي فيها هذوك لي بروس الحلفات الماعن، ولكن لقيتهم تقاداو، كانت بروموسيون لقيتهم تقاداو. داكشي علاش خديت هاد القرعه هاد الديستريبيوتور ب 8 دراهم ونص. وخديت هذيك اللعيبه ديالو التحتانيه خديتها ب 3 دراهم ونص، يمكن 3 دراهم ولا 3 دراهم ونص. هادي قلت هي اللي نخلط فيها الصابون باش نبغي نغسل الماعن، وميم طون ملي تسالي هي اللي توضعي فيها هذيك الديستريبيوتور، وايضا توضعي فيها شي بول ولا شي كاس بحال هكاك توضعي فيه لي بروس وداكشي. قبل ما ندخل للدار دزت عند مول الماعن اللي حدايا، صراحه غير في القيصريه اللي حدايا، وخديت من عنده حتى هو شي حويجات وقلت نبارطاجيهم معكم. خديت هاد القريعات ديال الزيت بجوجهم ب 13 درهم الوحده، بجوجهم ديال الزيت. صراحه كانت عندي هذه كنت واخداها من ايكيا، ودابا فاش مشيت قلت غادي يكونوا كيبيعوا الوحده. سبحان الله العظيم كلشي مفرقين لي البيع ديالو، حتى لهادي جامعينها في باكي وكيبيعوها مجموعه. داكشي علاش ما لقيتش، حيت تهرست ليا القرعه الاخرى. صراحه تهرسوا ليا دقه وحده، كانوا محطوطين فوق البلاكار، وانايا كنت هازه ما عقلتش شنو كنت هازه، وملي درت جمعتهم كاملين طيحتهم وتهرست ليا وحده لا. صراحه المنظر ديالهم زوين بزاف، وما لقيتش الاخرى دونك نقدر نستعملها بوحدها الا ما لقيتش ديالها، اولا نقدر نلقى شي قريعه واحده اخرى اللي نحطها في البلاصه، اولا جوج قريعات بحال. ايضا خديت هذا السيركل هذا ديال لي غاتو، ما كانش عندي. كتبغي تصوب دي غاتو بحال هكا غاتو غلاسي ولا شي حاجه، خديته جو بونس ب 15 درهم باش خديته. خديت ايضا هاد الطبيصلات الصغيورين، خديت 6 بجوج دراهم للطبيصيل، خديت 6 كانوا خاصيني حتى هما. وخديت هاد المول هذا اولا هاد الاطار هذا مربع، فهذاك اللي خديت قبيله وريته لكم على شكل دائري، وهذا على شكل مربع، اولا تقدري ديريه حتى مستطيل، فهو كيتزاد وكيتنقص كما بغيتي. هذا خديته ب 20 درهم، والدائري خديته ب 15 درهم. صراحه كينفعوا بزاف. وخديت هاد السكاكن هادو اللي كانوا خاصيني تما ب5 دراهم، واللي كنت باغاها وكنقول فوقاش غنخرج نشريها هما هادو ديال البيض. صراحه كينفعوا بزاف، سورتو دابا رمضان جاي والبيض كيتستهلك بكثره في شهر رمضان. خديت وحده ديال 30 ووحده خديتها ديال 24، فهذيك الاولى كانت ديال 24 خديتها ب 15 درهم، وهذه ديال 30 خديتها ب 20 درهم. باش نفرق ما بين البيض الرومي والبلدي، اولا يمكن لك تستعمليهم بجوجهم، حيت كيكون عندي البيض كتير في الثلاجه ما كتكفينيش هذيك اللعيبه ديال الثلاجه. وخديت هذيك اللعيبه ديال الطاجين ديال البوطه حتى هي كانت خاصاني. وغادي نقول لكم ان لا فيديو وصلت على النهايه ديالها. كنرحب دائما بالناس جداد وكنقول لهم مرحبا بكم عندي في القناه. اما بالنسبه اللي مازال ما دارش اشتراك، يضغط على اشتراك ويضغط على الجرس هكا باش يتوصل بكل جديد. ان شاء الله فيديوهات قادمين. يلا انا الريحه ديال رمضان بدات كتدخل عندي، يعني يلا غادي نبدا في لي بريباراسيون، وان شاء الله كلشي غادي نشاركو معكم بحول الله. غادي نسالي لا فيديو بهاد الشميعه هذه اللي الريحه ديالها يا سلام، ريحه لافاني، مع هاد البورت بوجي اللي خديتهم بجوجهم من ايكيا. كنضرب لكم موعد
قريبا جدا على القناة بفكرة جديدة، باستيوس جديدة ان شاء الله. وضروري ما نساوش لا كويزين، يعني الوصفات الجداد بحول الله. وكنقول لكم دائما لي كومونتير ديالكم كيفرحوني بزاف، هما اللي كيحفزوني باش انني نزيد نحط فيديوهات جداد. الى فيديو قادم ان شاء الله.